السلام عليكم خوتي، toujours راكم في محل اثاث ثقه. اثاث ثقة دائما تلقاو عندها جديد. اليوم جبنا لكم chambre ازميرالدا، حاجة من نوع رفيع. خوتي هذه ال chambre فيها la garde-robe تاعها فيها 2 متر 40، la hauteur تاعها فيها 2 متر 10، نروح فيها ثلاثة بيبان. نبداو على اليمين، بسم الله. هنا درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نحسبوا 1 2 3 4 5، ça fait تولي 5 طبقات. خوتي دوك نوريكم la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها هاي ليك، حاجة bien propre و bien finie. درنا la quantité تاعها فيه 60 على جال les costumes، les tailleurs تاعها باش ما يتكسروش les portes تاعو. نكملوا الباب ال troisième. الباب ال troisième كذا ومثله ثانيك 4 طاجيرات وفيها 5 طبقات، والداخل ثانيك bien propre، حاجة من نوع رفيع خوتي. وال design تاعها خوتي هاوليك، هنا يشعل بال LED، عندك البونك ثاني يشعل بال LED، les tables de nuit تاعها يشعلوا بال LED. خوتي البونك تاعها toujours في 1 متر 60 على 1 متر 90، ب les tables de nuit تاعو يخرج ب 2 متر 70. من table de nuit، table de nuit 2 متر 70. خوتي نزيد نوريكم ال petit dossier تاعو، درناه خدمناه بال anti-tache، même temps يولي pouf و même temps يولي coffre. واش تشوف في la garde-robe، في البونك، في la table de nuit وال coiffeuse، تشوفوا في ال petit dossier هذايا. ال petit dossier هذا design يخرج واحد، حاجة fort، ويخرج البونك تاعها capitonné les quatre côtés anti-tache. نروحو les tables de nuit تاعها. Les tables de nuit تاعها هامليك فيها tiroir واحد glissant تاع زجاجيه، وهنا تشعل بال LED. نروحو la coiffeuse تاعها، درنا لها 3 tiroirs، 3 tiroirs glissants، وال tiroir تاعها bien propre لداخل خوتي، حاجة من نوع رفيع. هاي ليك هنايا la carcasse تاعها كاع بال bois rouge، ودرنا لها قاعدة زجاجيه للفوق، قاعدة زجاجيه لتحت. نزيدو نبروبوزو عليكم خوتي tiroir secret، هاوليك حاجة غالية تتقبل داخلك زعما ما تبانش. هايليك اللي ما يعرفش يقول لك هذه complet مخدومة باللوح، هي هذاك tiroir secret. خوتي ونعاودوكم هذا الخير اللي راكم تشوفوا فيه، عرضنا عليكم ب 12800، ونزيدو نعرضوا عليكم عرض واحد اخر. هذا ال parc، هذا ال parc فيه matelas D 30 sommier coffré كاع bois، فيه porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف. حنا اللي جا عند اثاث ثقة ان شاء الله راه رابح معنا. وهذا ال parc اللي قلت لكم عليه لو كان تشريوه بال détail يسقاو لكم اكثر من 3 ملايين. عند اثاث ثقة مع ثقة يبقى لكم toujours 3 ملايين. وال chambre هاي ليك خدمنا لكم spécial المشتريه تاعنا اللي يحبوا ال design وال bois rouge la finition، toujours تلقاوها اثاث ثقة. خوتي ما تنساوش ديروا لنا j'aime، تابعونا في الصفحة، abonnez، toujours مع اثاث ثقة كاين جديد. سلام.